يا مساء الفل. ازيكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده جايبه لكم اختراع خطير جدا. النهارده بعرفكم بالورق الحراري، ورق الديكوباج الجميل. اكتشفت ان هو ما بيستخدمش للملابس فقط، لكن كمان ممكن نعمل بيه على الخشب. ممكن نعمل صناديق، ممكن نعمل بكسترات، صواني، اي حاجة خشب بس تكون مسطحة. بيتلزق بالمكوى. الصور حلوة جدا، الطباعة بتبقى واضحة، الألوان رائعة زي ما انتوا شايفين. طيب دلوقتي أنا هعمل لكم فيديوهات وهو على الخشب، لكن النهاردة حابة إن أنا أعمل مفرش حلو جدا بالورق الحراري. اللي هو اختراع جميل قوي، يعني اكتشفته في منتهى الجمال. تعالوا نشوف هنعمل ايه النهارده. في صديقة ليا مدياني قطعة قماش مربعة، وقالت لي اعملها لي على ذوقك. ففرشت كل الصور اللي عندي على ترابيزة السفرة، وخدت قطعة القماش اللي هي لونها كافيه دي، يعني لونها كافيه كده ميل على بني شوية. فحبيت ان انا كل شوية احط صورة وما تعجبنيش واشيلها، واحط صورة تانية وما تعجبنيش واشيلها، لغاية لما يعني بحاول ان انا استقر على ديزاين معين كده في دماغي، حابة ان انا اعمله. فتعالوا نشوف هنعمل ايه، واعرفكم ازاي بنلزق الورق ده على القماش. القماش ده قماش كتان، كتان بتاع ملابس، مش كتان بتاع مفروشات. اوكي. فهي جايبة قطعة قماش متر ونص في متر ونص، وحابة انها تعملها مفرش مربع. حبيت اخترت صورة البنت اللي عليها ورد في النص، وحبيت ان انا احط الورد في الاربع جهات. تعالوا دلوقتي نشوف طريقة اللزق. بنحط قطعة القماش اللي احنا هنعملها، ونحط عليها الصورة، ونحط ورق زبدة، ونبدأ نضغط بالمكوى. يعني كل ضغطة نعد مثلا لغاية 10، وننقل ونحد ونعد لغاية 10. وبعدين اختبر الأول أشوف الحروف طلعت ولا لأ. لو ما كانتش طلعت بالضغط، ممكن بضوافر ايديا او بمسطرة او بكارت، ان انا اضغط عليها بحيث ان الحرارة مع الضغط يثبت الرسمة في القماش. اوكي. لو مشيتوا بنفس الخطوات دي، يعني مفيش ولا اي حاجة هتفوتكوا، وهتعملوا الديزاين بتاعكم في منتهى السهولة. الورقة هتلزق حلو قوي. اوكي. نفس الخطوات انا جايبها لكم اهو بالظبط، يعني مش قطع اي حاجة. حتى بصور بايد، وبايد التانية بشيل بيها. هنا شلت، لقيت الحرف هنا لازق شوية، بضفري كده اشتغلت عليها زي ما انتم شايفين. بضفرك بحاجة، بس هي بتبقى سخنة جدا. بضفرك او باي حاجة كده بنضغط عليها. برضو لسه قلت لها طب خلاص، خليكي زي ما انتي، نشوف جنب تاني. جربت جنب تاني كده، لقيتها اتشالت. فبالراحة جدا بشيل البلاستيكة اللي فوق، وبرضو زي ما انتوا شايفين كده بمشي عليها بضوافري بسيط جدا، بحيث ان السخونة مع الضغط يخليها تلزق اكتر. خلاص. دي في الحاجات اللي هي فيها حتت كده صغيرة، لكن اللي هي كلها يعني مطبوعة كلها ما فيهاش كده مفرغة، بتبقى اسهل بكتير. طبعا انا هنا اعذروني لان انا بصور بايد، والايد التانية برفع بيها، عشان كده هي يعني صعبة شوية. لكن لو هي بايديا الاتنين موجودة كنت مسكتها وشديتها على طول. اخترت هنا مجموعة الورود فيها الوان، لان طبعا عندي الكافيه مقفول شوية، فحبيت ان انا يعني اخليه ينطق شوية بدرجات الوان ورود حلوة. زائد ان البنت او الموديل اللي احنا حاطينها في النص، هنحطها في النص، في على دماغها بوكيه ورد كده الوان كتير، فحابة ان هو يرد برضو عليهم. فكل مثلث من المثلثات الجناب حطينا مجموعة زهور زي كده. زي ما انتم شايفين بعد ما شلتها
هي لازقة في منتهى الجمال، لكن انا بحب ان انا احط عليها ورق الزبدة واضغط تاني كام ضغطة كده عشان اثبتها اكتر. تعالوا بقى نشوف هنا في المنتصف بالظبط. انا قست طبعا في المنتصف بالظبط، حطيت البنت بعد ما فرغتها كده من الخلفية، وهبدأ احط انا هنا مش حذفة اي حاجة خالص، بحيث ان كنتوا تمشوا معايا خطوة بخطوة وتعرفوا المدة اللي المفروض تركزوا عليها او تضغطوا عليها، والمدة اللي انتوا ممكن تنقلوا زي بالظبط كده. انا لا مسرعة ولا مبطئة. ان شاء الله هعمل لكم كمان فيديوهات على الخشب، لان انا متحمسة جدا للورق ده، عجبني قوي. هعمل على فرنيتشر برضو، بس اهم حاجة يكون المكان اللي انت هتحطي عليه اولا يستحمل الحرارة، تاني حاجة ان هو يكون مسطح. بضغط، بعد حوالي 10 في الضغطة الواحدة. طبعا انا كده مش باين ان انا بضغط، لكن انا فعلا بزق المكوة لتحت، لان الشغل ده طبعا انتوا عارفين ان انا بقول لكم كل حاجة وكل الاسرار. الشغل ده خاص بمكابس الحرارية. الطباعة دي اسمها طباعة DTF. بتضغطي عليها بمكبس فبتدخل في الأنسجة بتاعت القماش. لكن احنا ايه البديل للمكابس؟ المكوى. انا لقيت ان المكوى سهلة جدا ان احنا نعملها، وبتديكي نفس النتيجة بالظبط، بس هي ممكن تاخد منك وقت شوية ومجهود شوية. اوكي طيب، بعد ما اكدت عليه كده، انا باكد على الحروف كلها علشان تتشال معايا بسهولة. شايفين ما خدتش معانا الا بضع من يعني الثواني، مش الدقايق كمان. بشيل الطرف، بتطلع معايا في منتهى السهولة، لانها خط مستقيم مش زي الورد اللي هو قبل كده كان في حتت كده طالعه وحتت نازله، فبياخد معايا مجهود شويه. دي ما بتاخدش اي مجهود. زي ما انتم شايفين كده الصور حلوه جدا، الالوان واضحه في منتهى الجمال. انا بيعجبني في الطباعه دي الالوان بصراحه، درجات الالوان حلوه قوي. زياده تاكيد زي ما قلنا، بحط ورق الزبده تاني وبكوي وبضغط. بتبصوا تلاقوا الرسمة دخلت في أنسجة القماش وبقت كأنها مطبوعة بالظبط. خلاص، بعد ما بخلص كويت المفرش كله والتنى الحروف بتاعته، ولو حبت انها تعمل له فرانشة هتعمل له فرانشة عادي جدا. لو حبت تضيف له خرز مفيش مشكلة، حسب ذوق كل واحدة. هحطه لكم دلوقتي على الترابيزة، وهبدأ اوريكم الفينش النهائي للمفرش. وممكن يتحط بنفس الطريقة دي، وممكن يتساب خالص يبقى المثلثات اللي تحت ستريت باينة واضحة. بعرفكم بس بالورق الديكوباج الحراري وحابة ان انتوا تجربوه. جربوه على القماش، جربوه على الخشب، هيعجبكم جدا. شايفين طبعا الرسمة في منتهى الجمال، الحروف بتاعتها مضغوطة خالص مع يعني تكاد ما يكونش ليها اي حرف خالص. بحاول ان انا اوريها لكم ملهاش اي حرف. ممكن اعمل لها اطار برواز كده تكون جواه. ده كده الشكل شبه النهائي، لان انا حطاها عندي انا على ترابيزة الوسط، لكن هي ممكن تحطه على السفرة. بس انا بوريكم الشكل النهائي ممكن يكون ازاي. ممكن يتحط بنفس المنظر ده برضو، هيبقى شيك جدا وحلو وحاجة جديدة وحاجة معمولة بايدك انتي وبطريقة سهلة وبسيطة. وممكن نعمل كوشنز، مجموعة كوشنز بنفس درجات الورد او الموديل اللي محطوطة في النص. ده انا بقول لكم انها بتبقى قضية والقماش قطعة واحدة، ما بتديش بروز ابدا. استنوني في فيديو جديد هعرفكم ازاي بنستخدم الورق الحراري اللي اختراع على الخشب، وبيبقى في منتهى الجمال وثابت جدا، وتقدر انك انت تعملي دمج حواليه بمنتهى السهولة.